واحدة، كل واحدة بتحطيها بتكسريها هيك على اللحم، اضربيها اضربيها. اقعد ززوة، اللي بعدها اللي بعدها اللي بعدها اللي بعدها، اضرب. اقعد ززوة، اللي بعدها اللي بعدها. ما توقف لي الصوت، توقف ما بنفذها. يلا اضربي اضربي. اقعدي ززوة. البريل البريل والشط، البريل والشط، البريل والشط، البريل والشط. امشي امشي، مش العجة فيها الطيب يعلم ربي. امشي امشي، صبي صبي. امشي تقول مطهر يا عطيك بعزيه ان شاء الله. يلا من وراه من وراه، تو الثلاثه الاخرين من وراه، هذوك مكيله باش ما تميلش لا على اليمين لا على اليسار. ورد صحابي، انزل على الورده مرتين باش تعدي، انزل على الورده مرتين. انا بيتي تلبس نار. يلا ثلاثه من وراه، يلا خليك سريعه شوي، خليك سريعه شوي. ولا فرني افتح الدبل. ورد صحابي ورد، انزل على الورده مرتين باش تعدي، انزل على الورده، انزل على الورده مرتين باش تعدي. امشي هاي ثلاثه ثلاثه على اللحم على اللحم. امشي امشي هيك هيك هاي. يلا ثلاثة امشي. يلا اضربي اضربي. اقعد. يلا وين اللي بعد؟ الثانية والثالث. حطت ثلاثة هي. اطفال ضوي نار. هاي الضوء. تعمل لي حركات ولا ما تعمل لي حركات؟ بقى يمشي نبدا، ما تعملوا له ليش حركات. صحابي والله اللي يجيب لي حوت اقسم بالله الناس كلهم نخليهم يضيفوه. غير بركة نجم نحكم، حوتة بركة نحكمها. شكون عنده حوتة بركة؟ خلي الزلمه ابن بيو يبعث لك حوت. يلا حوتة بركة. خلي الزلمه حتى السرويل ما مكمل ولا مكتر. وين الشحاتين تبع بالشوي وينهم؟ كل شوي يلا لفي لفي، صبي لي صبي البريل صبي. يلا صبي. هاو عندنا قفاز صحابي، حوته بركه على القفاز. افتحي البنطلون وصبي في الخزينه العامه. صحابي حوته بركه حوته بركه، جيبوا جوله. حيه منتصر ينحى الزهر، واحد ما يضيفش منتصر الله لا تربحوا ان شاء الله من صبعه الكبير لاطول شعره في راسه، يعجلوا يترزى في حياته ان شاء الله ما يضيفش منتصر ويرحم على والديه. والله لا نحكمها كان كتضيفوها هاي، باش نحكم تخديم المخ. أو ما كانش حتى واحد يجيب لي جوله، جابها لي منتصر. ضيفوه رحموا على والديه. انا باش نشوفوا قاعدين نضيف فيه ولا اني دعيت انا من قلبي زيت. ما فينا نجيب جولة حبايبي، معقولة؟ معقولة 1400 شخص ما في ولا جولة؟ بقول لك شغله، بقول لك يا ماري، هاي الجوله الجايه اقسم بالله اذا بتفوزي عليا بقص لك التيشيرت والبنطلون والكمامه وصب لك الشامبو حمام بالشارع، اقسم بالله بتفوزي عليا. هاي الجوله الجايه مش هذه الجوله الجايه. بيبي حدا يجيب جولة؟ طيب شو فيكم؟ ثانيه خلينا عليكم نضيفوا منتصر. السلام. ثواني خلي يضيف منتصر. ضفتوه ولا بالي ضاف منتصر يكتب والله تم. ما تكتبليش تم، اكتب والله تم باش حتى كي تحلف وتكذب يدوقك ربي ان شاء الله من صبعك الكبير. اكتب والله تم ترى، وثقوا فيا مره، اكتب والله تم. وراس عيش اللي نحكمها كان كتضيفوا. ها نشوف فيه الفوق موسعين بيننا نحن قالقين قاعدين. ثانية بس ثانية، عندي مشكلة، عندي إشكالية في الجمايلية ما يحبوا يطلعوا للسطح في الشيا هكاك. ثانية ضيفوا منتصر تنعطيه. ما تو هيدا نزل له ضيفوا منتصر تو، اقسم بالله اثقوا فيا مرة، ما نقول لها تقطع السرويل والمريويل. جربوني مرة. امشي ضفتوه صحيح؟ ترى خلينا نشوف. لا ما زلت تخرجوا فيها. هاو انزل على صورته هنا، انزل على صورته هنا، انزل على صورته هذا هاو الاول، انزل عليه هكا واعمل وك. حبيبي بدنا ايد واحدة لا ما يصد حدا يتدخل. الو ايه اللي انا معك. الحكم الاول بس لي التيشيرت من هون ومن هون ومن تحت صدرك من هون. بتركزي معايا في الحكم ولا بتركزي معايا في الحكم ولا؟ انا معك. ايه بدي اصون. الحكم الاول بتقصي التيشيرت من هون ومن هون ومن هون، وبتجيب لي واحد معجون اسنان والملح والشطه وتفرك لي لحم فرق. نحبه كأنه اللحم بياخدك ان شاء الله، اللحم بياخدك. ايه تاني حكم؟ امين. الحكم الثاني بتملي لي سط المي، سط المي. تجيبي بانيو، تعرفيه البانيو ايه كبير. بتصب لي فيه المي والشطه والبريل وبتخلطيهم هيك 20 مره. بتساوي فيه مره دماغك ومره تدور تحطيه بقلبك. دماغك. هاي الحكم الهبل ولا؟ شو؟ هبل هيدا الحكم. الحكم الثالث تجيبي لي 6 بيضات، بتفضلي بهم جوله كامله، 3 من الامام و3 من وراء، وبتحط لي معاهم الشطه والبرل، ومن وراء الشطه والبرل بتفضل بها ب5 دقائق وبعدين بتشيل. بتكونوا مكسرين. اعمل البيض. يلا صب لي بسرعه شويه ما تكثري كثير، مازلنا راح نمرمدوك اكثر. يلا في راحتك، خذي راحتك. ايوه
بحبك تعشق الحكم وبتتزوجي به، يعني بتكوني فرحانه وانت بتنفذي الحكم. يا يلا رب يفوت حدا يدعسك دعس حطك على الارض ولا 100 بيضه ما يخليك تكسرها. 100 بيضه. قول ان شاء الله، قول ان شاء الله. لا لا لا، افتح لي البنطلون. شنو انا قلت لك بولي؟ قلت لك افتح البنطلون وصبي على اللحم، كل شيء على اللحم نحن. يلا افرك افرك. فاش تعملي ثم؟ قاعد تطلع في قرد، كان قرد ريقد ثم. الو كيف تعال بتكون سلوقي؟ من ورا من ورا من ورا من ورا من ورا. حدا يضحك عندي والله بفرمكم ولا بعملكم بلاكونا. يلا من ورا من ورا، ما تحكي معي كثير. على البنطلون في اللحم. وين صبيت البيض؟ لا هذاك ظهرك، هذاك ظهرك. على اللحم في البنطلون. ورد صحابي، ورد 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 ورد. ارمي الورد، تنزل على الورده مرتي خلت حل. صبي في اللحم في اللحم في اللحم هكاك. السروال هو واصل الكتاف هذه. النهار نمشيو اول مره نشوف سروال واصل الكتف هنا. وش هذا عنده ظهر ولا وحده طاوله؟ ورده ورده صحابي ورده. شنو هي السراويل نتاع البنويت هذه؟ صبي صبي. ما نجيش نرحمكم، انا ننظفكم اقسم بالله لا ننظفكم حد. هكاك هاي صحابي نجيبوا حوت اقسم بالله ما نخرب لها ظهر. بربي اللي يجيب لنا حوت الناس يكونوا نضيفوه. الله لا تربح اللي يجيب لنا حوت وما يضيفوش. حبيبي افتح الله لا تربح ما يضيفش داعمين في الايد. الله لا تربح ان شاء الله. قولوا امين صحاب. بارك الله فيكم. افتحوا الضابط افتحوا يا ربي يا صابر ليش؟ يلا كبسوا كبسوا صحابي، ما تسمعوهاش هي، تسمعوني.